تعالوا اوريكم ازاي نعمل شاور سكراب في البيت. حلو جدا، ينعم ويفتح جسمنا واحلى من اي سكراب بنشتريه من بره. سكراب كريمي وملمسه مش دهني، يعني ينفع قوي في فترة الصيف والحر وما بنحتاجش نغسله الا بمية بس. اول حاجة هنحتاجها هي ملح الهيمالايا الناعم، ولو ما عندكيش ملح الهيمالايا ممكن تستعملي ملح البحر او الملح العادي، بس ملح الهيمالايا فوائده كبيرة وبينعم البشرة جدا وبيخلصها من الجلد الميت بشكل افضل. انا بجيب ملح الهيمالايا من ابو عوف، وده ليه فروع في اماكن كتير قوي، او ممكن انكم تلاقوا ملح الهيمالايا في اي هايبر ماركت. هحط كوبايتين كبار من الملح وعليهم شاور جل. استعملي اي شاور جل عندك، انا حطيت شاور جل بالبرتقان عشان كنت عاوزة سكراب بالبرتقان. مقدار الشاور جل بيكون على حسب امتصاص الملح وعلى حسب انتي بتحبي السكراب ناعم قوي ولا خشن، فبزود الشاور جل ربع كوباية في كل مرة واقلب واشوف محتاجة ازود تاني ولا لا. انا الكوبايتين الملح احتاجت اني احط كوباية الا ربع شاور جل، وقلبته لحد ما الشاور جل اختلط بالملح كويس وبقى ملمسه تمام جدا بالنسبة لي، مش محتاجة ازود اي شاور جل تاني. دلوقتي هحط عليهم كبسولتين فيتامين اي، وده بتلاقيه موجود في اي صيدلية. فيتامين اي بينعم وبيفتح البشرة جدا. فضيت الكبسولتين على السكراب. هحتاج دلوقتي زيت عطري، وده اختياري بس بيخلي ريحة الجسم حلوة قوي وثابتة لفترة طويلة. انا استعملت زيت قشر البرتقان عشان زي ما قلت لكم عايزه الشاور يبقى بريحه البرتقان. حطيت منه تقريبا 10 نقط ومش قادره اوصف لكم الريحه حلوه قد ايه. قلبت كله مع بعضه وبس كده بقى عندي احلى سكراب. هجيب برطمان فاضي ويكون نضيف وناشف عشان احط فيه السكراب بتاعنا واقدر استخدمه اي وقت. وانتي بتاخدي الشاور بتاعك هتفركيه على جسمك بحركات دائرية لمدة 5 دقايق وتشطفيه بالمية بس، لانه ما بيسيبش اي ملمس دهني على الجسم. هنستعمله مرتين في الاسبوع، وبجد بيخلي بشرة جسمك ناعمة وبيفتحها جدا وبيتخلص من اي جلد ميت. جربوه واتمنى انه يعجبكم، ولو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا لايك لانه بيفرق قوي معايا، وسبسكرايب لو لسه مش مشتركين، واشوفكم في فيديو جديد عن قريب ان شاء الله. باي.